www.sudanesesongs. ما منظور مسيلة والله ما منظور مسيلة. النهاردة دارين نمشي للغنى الشعبي اللي هو أساس كل النغم اللي احنا عايشين فيه، ومديح وغنى حديث وغنى شعبي حديث، كل ده جايين من الغنى الشعبي اللي هو يبتدعوه الناس عفويا. ودايرين نشوف الغنى الشعبي اللي دخل في الغناء الحديث وغنوه الفنانين الكبار. ولكن قبل كده عايزين نقول ان الغنى الشعبي اختلافه عن الغنى الحديث بانه اصلا هو جاهز ايقاعا وجاهز نغما. الانسان المبدع فيه بيغني عنده ايقاع موجود، عنده نغم موجود، ما عليه الا انه يالف الكلام المناسب للمقام. ولذلك في الغنى الشعبي الناس ما بيهتموا كثير بالسبك، يعني ما بيهتموا بالقوافي، ما بيهتموا حتى احيانا بالوزن، بيهتموا بالتعبير الصادق عن الحاله المراد التعبير عنها. ده بعكس الغنى الحديث، يجي المؤلف يألف وبعدين الملحن يلحن وبعدين المطرب يتمرن وهكذا. ولكن في الغنى الشعبي المسألة عفوية، يعني الحادثة أو الفرح أو الكره أو أي شيء يمس الإنسان يدخل إلى الإيقاع المناسب، إيقاع البيئة بتاعته يغني فيه. كثير من الأغنيات اللي اتغنت عفويا انتقلت لنا وأصبحت من الأغنيات القومية، خاصة أغاني البنات. وأنا حبيت أقدم نماذج من أغاني البنات. في واحدة منهم اتقدمت خلال الحرب العالمية الثانية، قدمتها الأستاذة عائشة الفلاتية، وهي الله ليا اللي منسقيت عليا. طبعا الله ليا اللي منسقيت عليا ده مطلع، لكن بعد كده اتأثرت بالحرب فتألف فيها كلام كثير، منه مثلا طيارة جاتنا تحوم، رمت قنابل شوم، كتلت حمار كلتوم، ست اللبن. وبعدين كل بيئة تألف فيها الدايراه، يعني ممكن أغنية شعبية يغنوها ناس درمان في المورة ده تلقاها الناس بروف مختلفة، يحتفظوا بالمطلع والإيقاع والنغم ويغنوا بعد كده. يعني الليمون سكايته عليه ممكن يغنوها في بحر الشكل ويغنوها مثلا في رفاعة شكل تاني، ولكن يظل النغم، يظل الإيقاع، ويظل التعبير الآن اللي عايز يعبر عنه الإنسان. نرجع إلى التعبير ذاك، وبتنا رماز مرغني ونبدأ بها هذه الحلقة، وهي خير بداية إن شاء الله. Yeah.
فالحة. أيوة والله. أستاذنا حسن عطية بعد ما اتخرج من مدرسة الفحصين نقلوه غرب السودان، مشى ما بين مروابة وتندلتي والرهد في وظيفته، مشى هناك حفظ غنى. تتذكروا دوبيت بتاع غرب السودان كان بيقولوا حسن عطية القمر البيضاوي، القمر البيضاوي فطولت الشم بالسوي انت جافي. هاي انت جافيت، هاي انت جافيت ولا القليب مقوي. الليل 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 يا ناس الله. دي كان بيقولها وبعدين يدخل على اغنية من بنات غرب السودان، الحجل بالرجل يلا فندي سوقني معاك، وكأنها عملوها له لما ساب غرب السودان ورجع العاصمة. نسمعها من ود البنا إن شاء الله يتجلى فيها كما هو متجلي دائما.
طبعا نجاح حسن عطية ده خلى الكبار المطربين الكبار يمشوا ياخدوا من الغنى بتاع البنات يغنوا. بعدين غنى احمد المصطفى شباب كسلة الله فوق وشباب كسلة شباب كسلة الله فوق وشباب كسلة ليني يا وليني يا ولزيارة المرغني يا الله فوق وشباب كسلة. وبعدين بقت شباب مدني الله فوق وشباب مدني. سيد خليفة غنى برضو عينينا يا عينية. عبد العزيز غنى الليمون في بارة. عثمان حسين غنى طيبة الأخلاق. نأخذ نموذج من عصام في هذه الجلسة. مكتبة الأغنية السودانية. هذه الأغنية يعني انتشرت انتشار شديد جدا، وزي أغنيات كثيرة أخرى برضو انتشرت، منها برضو سهر المنام ليوحدي يا قسيم الريد فوقك النبي. يا أستاذ إذا سمحت لي أقاطعك. قاطعني من ضمن المقاطعة. أنا سهر المنام ليوحدي دي فيها بدلة الكحلية. أيوة مش كده؟ أيوة. أستاذ سيد عبد العزيز كان في وقت بحارف في التمتم. نعم. عمل أغنية مجارية ليها لزنجار لما حاولوا إنه يطلعوه من التمتم، بيقول فيها المفدع أمرك عجيب. نعم. سيب دلالك لقلبي جيب يا المفدع أمرك عجيب. قول لي بالنغب. وسيب دلالك لقلبي جيب يا المفدع أمرك عجيب. أي طيب دغونا 35 دغونا 35 لكن قسيم الريب قعدت لهسه الله يقعد وبعدين بيألفوا فيها الناس وبزيدوها يعني هسه البنات يمسكوها يألفوا فيها كلام جديد والحاربوا بها ما لا لا ما خلاص بقى ديك طبيعية ديك مسألة طبيعية يعني الليلة البنات يقعدن يألفن في قسيم الريب فوقك النبي فوقك النبي يا نادر قول لينا.
أغاني البنات مبروك عليك الليلة يا نعومة. الأغنية دي ألفها صديقنا الشاعر السيد وليب كتحية من شاعر لزواج بنت الجيران، لكن الأغنية اللي ألفها السيد وليب اختفت لا وجود لها، يعني ما فضل منها أي شيء. عملوا مطلع للأغنية وبعدين البنات ألفوا الغنى اللي عايزينه، وبعدين جو بنات تانين ألفوا. نصف قرن من الزمان الأغنية بيغنوها البنات، يجددوا فيها. النهارده بغنوها لينا بناتنا ديل. مين اللي حيغنوها لينا؟ ايوه افراح ومنار مرغني. طبعا بدينا بهذا الحسن فننتهي بهذا الحسن. تفضل يا شباب.
ابدعتوا يا شباب، ان شاء الله اقول لكم مبروك قريب كلكم، امين. ختامه مسك، الى اللقاء. قمنا على مهلنا، قمنا على مهلنا، قمنا على مهلنا وماشيين لاهلنا. SudaneseSongs.net